احنا بديرة الخير. خير ايدام للطبيب. ايه بصراحة ايه ديرة الخير. شيخ هذا ديرة الخير والنعمة. نبي عدا. يلا جمال. ديرة الخير بعد شنو؟ اي طال عمرك ديرة الخير، ندري هي ديرة الخير، واكبر دليل الجمعية طال عمرك قبل 50 دينار تدرس لك ما تلعب سنة كاملة، الحين 50 دينار بفكين وبيضة كندر سبرايز طال عمرك. هذا حكي فغارة. شلون طال عمرك؟ يبا انت ما شايف الشوارع الترس الشوارع ترس بطاوة؟ ايش قاعد شلون تسوي؟ شو درسك طاوي؟ يبا إيه؟ لا مو مكتوب. يقول شيء صح، تبي تضيف شيء صح. إيه. هذا حكي فقاره، اكيد هو قاعد يقول لك احنا فقاره، انت حوارك المفروض انه ماكو فقاره بالكويت. يلا اي صح يلا انت قول لي على اساس الشيء ما هذا ما أقول. شو الحكي هذا؟ يبا okay علي شو الحكي هذا؟ شو الحكي هذا؟ يبا انت مو شايف شمال الشطي ما ندري ايش قاعد يقول، ما ندري. المتن قاعد مصلح جنب القام يطوف عند الفار ما يصوبه من كثر الخير اللي عندنا. طويل العمر متاثر بتوم وجيري. طال عمرك هذول طاوة، خليك في الطاوة، اي ناس سمعانة؟ هذول عمال النظافة اللي يبونهم شركات الانتاج. معلش الحين انا بضطر اوقف لان بندش شوي بعدها. جمال اذا ظليت تقول كذي الجمهور ما راح يفهم ولا جملة من كلامك. ربعك اظن منو ما اللي ايه ولا لحظة هذه يعني الجملة هذه. لا يا شباب، لا انت اقول لك انت ما شفت الشوارع، يعني ما شفت الطاولة. انا ما ابيك تشرح لي، انت لو كل جملة بتشرحها حق الجمهور بنعرض اسبوع بس مشاكل. هو مكتوب بالنص كذي. لا انا الله يبا شنو لزق من حزك؟ طلعت لنا بالموت. وين؟ حسبي الله عليك. مقربك شيء عرفت؟ بطلنا تزني؟ حسبي الله عليكم، حسبي الله عليكم، ما تحسون بحد، ما تحسون بحد. صار لي ساعة اقول مو انا مو انا. تسوي فيكم انا شيء قصرتوه؟ تسوي فيكم انا. لا طمر طمر طمر. هذه سالفة بالله تسوونها هذه. ماشي التفصيل هذا وايد تفصيل قرقه. سجلوا رايح وهذيك ابو راشد ترى متبني على لكم عليك. ها؟ قرقه مو تفصيل قرقه، شلون انت ليش لا؟ وخري وخري. المكان محاصر، لا تحاول تنحاش. اذا لا تحاصر الظالم.